اذا بسم الله الرحمن الرحيم. في هذا لونغوجيسترومون غادي نشوفوا لا كوريكسيون ديال كيلكو زيكزيرسيس ديال لا شيمي. الدرس الاول لي زيسبيس شيميك، والدرس الثاني ليكستراكسيون سيباراسيون اي ايدونتيفيكاسيون دي زيستيم. هذه الفكره ديال التمارين غادي نزيدوا نطوروها مستقبلا ان شاء الله. غادي نحاولوا نطوروها، نوليو نسميوها شارك بتمرين وربح 10 تمارين ولا اكثر. من بعد غادي نبقى نفرق عليكم هادو قبل ما نديروش هذا المشكل اللي درنا هذا النهار ديال النهار. عطينا هي نهار ما عطيناش الوقت لراسنا، التلاميذ ما خدموش على خاطرهم. تعذبوني بالمعقول، خصهم يقابلوا ما حيلتهم مع المدرسه، ما حيلتهم مع كذا. زيدك هذاك كام سكانير خصك تبقى تتصور وتقاد هذاك الشيء الى اخره. وبالتالي غنحاول نبقى نفرقوا هاد لي سيري اللي ما عندهمش لا كوريكسيون. اللي عندها لا كوريكسيون صافي راه مزيان. كاين هاد لو سيت وكاين الو سكول حتى هو غادي نخدموا عليه، حتى هو مزيان فيه دي سيري مزيانين. في الخط الحصه غادي نعاودوا عاوتاني نفرقوا ديال الدرس الجاي باش نخدموا على 9 ديال الخميس الجاي. في الاخر ديال الحصه غادي نفرقوه. دونك نبداو ان شاء الله بعد ديال هاد الحصه ديال من هذه واقيله ديال هبه جو بونس. ياك هبه؟ هبه طالع عندكم البارطاج ليكرون كتبان؟ استاذ أستاذ. يلا وي. هبه ما عرفتش كتسمع؟ استاذ كنسمع. تفضلي يلا. ها هو ليكزيرسيس 3، هما الاجوبه ديالك. راه حاولت نقد شويه هذوك التصاور ولكن الكاليتي ديالهم شويه كانت عيانه. المهم ماشي مشكل، كله الجهد اللي عنده في الكاميرا ماشي مشكل. ليسونسيال احنا اللي ما بانتش نكملوها بالشفاوي. تفضلي. Le génol est un arôme contenu dans les clous de girofle. On peut l'obtenir par hydrodistillation. Faire le schéma du montage sans oublier la légende. بيمشي مازال هو بلا. فوالا تما عندنا لو شيما دو ليدروديستيلاسيون. في داك لو بالون عندنا واحد الميلونج فيه لو لي كلو دو جيروف اللي هما قرنفل و لي بيير بونس. و وي تما في لو ريفريجيرون عندنا ملي كتدخل لو فرواد اللي هو هذاك اللي كاين لتحت، وعندنا ملي كيخرج لو تيد بعد ما كيتسخن بلا فابور دو. وتما عندنا لو ديستيلا بعد ما كدوز لا ديستيلاسيون ليدروديستيلاسيون تاع داك لو ميلونج. وي. شكون اللي عنده شي سؤال هنايا؟ أستاذ شنو هما دوك لي بيير بونس؟ فوالا برافو حمزه ياك؟ الأسماء. اسماء اسمحي لي. اييه اسماء. هبه جاوبي شنو هو بيير بونس؟ سد باقيلا هما تيتسموا بالعربيه الاحجار الاسفنجيه ولا هما كيعاودوش. شي مثال معروف موجود في الحانوت، ديك الحكاكه ديال القدام اللي كتشريو في الحانوت عرفتوها؟ هذيك هي. هذوك هما لي بيير بونس بحال هكاك تيكونوا. اسماء شكرا واضح. ها هي غادي تجي الهدف ديالها، هي غادي تهضر على لوبجيكتيف علاش كيداروا. السؤال الاخر غادي يجي الهدف ديال هذا. شكون اللي عنده مازال شي سؤال هنايا؟ دونك هذا هو الشيما ديال ليدروديستيلاسيون. مطلوب منكم تعقلوا عليه. على هاد السهم كندخلوه لداخل. الا شيرنا به هنايا على في القنت كيتحسب على لو بالون اللي كيشير غير على هنا. دابا تيشير البالون لداخل كندخلوه شويه باش يتحسب على الميلونج. كاين شي سؤال اخر نسولكم؟ علاش كتدار لونطري من هنا وهنايا لا سورتي؟ دابا يهضر يقول سميت. علاش ما نقلبوهاش؟ واش الا قلبناها ماشي مشكل؟ عمران قولها عمران. حيت لا فابور واقيلا كطلع الفوق كتهبط. هذا ديال التبراد.
هذا دابا هذاك الماء اللي كيبرد علاش تيدخلوه من التحت وتيبقى تيخرج من علاش ما يديروش العكس يبقى تيدخل من الفوق ويخرج من التحت. مسيو وي شيماء مسيو حيت الا دخلناه من التحت غادي تكون صعيبه شويه على داك الماء انه يعني يحتل هذاك البلاصه كامله ويبرد لنا. وراه هو تيدخل من التحت، راه الصحيح هو يدخل من التحت، الصحيح هو يدخل من التحت. علاش كيدخلوه من التحت؟ استاذ تفضل ريان ياك قول ريان. خاصهم يخليو ليسباس تاع شي سباس منين يدوز لو شو الماء سخون. خاصهم يخليو شي سباس منين يدوز الماء سخون. الماء سخون غير اللي كيطلع الفوق. لا الفكره هي خصو باش ما كان معاكس معاه تيبردو بالزربه. هذاك لو اللي تيجي من هذا لو تيوب اللي كيجي من لي دو ديستيلاسيون كيجي هابط، هذوك القطرات تيجيو هابطين، ديك لا فابور كتجي هابطه، هذاك اللي كيبردها كيجي معاكس معاها بوغ اوغمونتي ليشونج، يبقى معاكس معاها باش يبردها دغيا، ماشي بحال غادي معاها في نفس التيار. واش واضح؟ مثلا واحد لابارتيكول هنايا غادي تجي غادي تجي داز، لا بقى هذاك غادي معاها غادي يسخن، وبالتالي غيوصلنا لواحد درجه الحراره صافي ما يبقاش يفوتها. بينما لا معاكس معاه ديما تيجي تيتلاقى مع البارد، هذيك النقطه مع من يتلاقى هنايا غيتلاقى معاها غيسخنها شويه، ولكن هذيك النقطه دوك عاوتاني الجزيئات مع من غيتلاقى هنايا غادي يكونوا باردين يلا خارجين من هنا. واضح؟ ندوزو هادي وي مسيو. دوزو هادي باش ما نطولش عليكم بزاف. هبه سمحي لي كنبقى تنهضر بزاف. يلا. Deuxième question, pourquoi on ajoute généralement de la pierre ponce dans le ballon où il y a le mélange? وي ها هو السؤال ديال اسماء، الدور ديال هذوك لي بيير بونس. On utilise les pierres ponces pour réguler l'ébullition, éviter une surébullition et la formation des bulles gazeuses. باش الحراره ما تفوتش واحد لو سوي وتا هما ما كيخليوش دوك لي بول غازوز يتشكلوا فرقاعات. شكون اللي عنده شي سؤال هنا؟ مزيان تيمصوا لنا هذوك الفقاعات، ما يبقاش هذاك الفوران كثير بزاف في ليبوليسيون، تيقللوا من الفوران. السؤال 4. السؤال 3. Quel est le rôle de la vapeur d'eau produite dans le ballon? نعم شي واحد تراك فلاش. أستاذ دوز الكاميرا إذا كان ممكن. أستاذ راه خرج. الأستاذ راه ما بقاش لي بارطاج. راه خرج كاع الأستاذ وقيلا. أستاذ راه خرج من لا سيونس. كونيكسيون عاود أنا في لايف. ها هو رجع. أنا كنت في لايف. هاي ندير تصويرة. هاي هاني وين
درت التصويرة اكتيفي سو تيتر ما عنديش كي عندي كبوسة اسكت راجل مسيو راه مش عارف بارطاج ديكرون. مسيو تقدر تبارطاجي ليكرون؟ شاف درتي رجلي مسيو مسيو قيل عنده موفيز الو وي مسيو الو شيماء داخل انا من التليفون الويفي قطع عليا على البيسي. شي واحد يبارطاجي من عنده ليكرون. عمران بارطاجي من عندك ليكرون ندوزو لابارتي ديالك ونصيفط لك ديال هبه واخا هي ممكن. يلا بارطاجي من عندك ليكرون بين ما يتقد عندي انا هذا المشكل ما عرفت مالو. جب واخا alors la première série dans بارطاجي عندك l'extraction oui en partager. Alors la première série extraction séparation identification des espèces chimiques. راه مازال ما كيبان. عمران صبر شويه عمران oui صبر شويه تتبان ليكرون. وي دابا بانت ليكرون. Alors, exercice 3, extraction de la vanilline. Alors, on a l'arôme de vanille vendu dans le commerce. C'est composé essentiellement de 3 espèces chimiques. La vanilline, l'acide vanillique et l'acide pédro. عمران باقي حنا كيبان لينا غير لو بروميير اكزرسيس. وي دابا غير بقى تقل شويه حيت لا كونيكسيون. هي صبر شويه عمران صافي دابا راه بانت لك كلشي يلا. Alors, on va répéter. On a l'arôme de vanille vendu dans le commerce. C'est composé essentiellement de 3 espèces chimiques. La vanilline, l'acide vanillique et l'acide pédroxybenzoïque. Alors, la première question. L'arôme de vanille est-il une espèce chimique pure ou bien un mélange? Alors, pour répondre à cette question, alors, puisque l'arôme de vanille est composé de 3 espèces chimiques, donc il ne peut pas être une espèce chimique, car l'espèce chimique est un ensemble d'entités identiques, comme on a déjà dit dans le cours. Alors, l'arôme de vanille n'est pas une espèce chimique, elle est un mélange. Et on a la vanille extraite de la gousse de vanille et utilisée en parfumerie et surtout en pâtisserie. Le protocole expérimental de l'extraction est le suivant. L'extrait de vanille est dilué dans l'eau, puis versé dans une ampoule à décompter. Et ensuite, on verse le chloroforme. Après l'agitation vigoureuse et dégazage, on procède à la séparation des phases. Alors, la deuxième question, واش كاين شي question في la première question واش كاين شي سؤال اللي عنده شي سؤال يقول سميتو mélange ou bien corps pur. كنظن واضحه عمران واضحه هذا. La deuxième question, on a à l'aide des indications ci-dessous dans les données, on va lire les données. La vanilline est très soluble dans le chloroforme et peu soluble dans l'eau. L'acide vanillique et l'acide pédroxybenzoïque sont solubles dans l'eau. Le deuxième donnée, on a la densité du chloroforme
est 1,47. Sa température d'ébullition est 61 degrés Celsius. Celle de la vanilline de 154 degrés Celsius. Alors, la question dit faire un schéma de l'ampoule à décompter et préciser la position et le contenu de chaque phase justifiée. Alors, vous voyez sur le schéma, on a l'ampoule à décompter, on a le support, ici, pardon, il y a la phase organique. Où il contient le chloroforme plus l'espèce chimique qui est l'extrait de vanille. Et dans la deuxième phase, عمران oui. سمح لي وصال عافاك وصال ردي البال الميكرو راه كتحلي الميكرو كنبقاو تنسمعوا الصداع ديال الدراري الصغار عافاك بقيت في الميكرو حتى تبي تسولي كمل عمران كمل. Alors oui, on a dit que la phase supérieure, c'est la phase organique, d'où il y a le chloroforme, plus l'espèce chimique à extraire, c'est l'extrait de vanille. La deuxième phase, c'est la phase aqueuse, qui contient essentiellement l'eau. Alors, c'est ça le schéma de l'ampoule à décompter. Est-ce qu'il y a une question? Alors, on passe à la troisième question. Alors, la troisième question, de quel type d'extraction s'agit-il et quel est le rôle des chloroformes? Alors, cette extraction, il s'agit de l'extraction par solvant. On va voir pourquoi. Alors, on a, puisque l'espèce à extraire, l'espèce chimique à extraire est diluée dans l'eau, on a l'espèce chimique est diluée dans l'eau et soluble dans l'eau, alors il s'agit de l'extraction par solvant. Et pour le rôle du chloroforme, alors le chloroforme, c'est dans ce cas, est un solvant extracteur. Pourquoi? Car on a ajouté ce chloroforme, puis l'espèce chimique qui est le chloroforme, alors كنستنتجوا أنه le solvant extracteur يعني نستعملوه باش نديرو l'extraction ديال هاد l'espèce chimique. Il y a une question? Je m'excuse, عندي سؤال في la question 2. هذاك لو كلوروفورم لا دونسيتي ديالو هي 1,47 يعني هو لا دونسيتي ديالو كبر من لا دونسيتي د الماء مادام هو عنده 1,47 دونك علاش خدا داك لا فاز سوبيريور ما خداش لا فاز انفيريور؟ وي عمران فين هي لا دونسيتي؟ Monsieur راها في لي دوني لا دونسيتي دو كلوروفورم اي دو 1,47 نورمالمون راه مقلوبين عندك الصح لا مقلوبين الكلوروفورم هو اللي يكون لتحت الي بلي دونس كولو اسمح لي يا عمران ما ردتش لها البال فاش صيفط ليا ما ردتش لها البال عادي قلبهم رجع دابا للبارت رجع وقلبهم غتولي دابا هذيك هي لا فاز اكوز ولا الاخرى لا فاز اورغانيك ما تولفوش هذيك القضيه دائما ديال ما تولفوش دائما ديك لا فاز اورغانيك الفوق راه خطا شوفوا دائما فين كاين وي ممكن تكون عندنا لا فاز اورغانيك لتحت هكا مزيان فين ما كان ليسبيس شيميك هو اللي كنسميوه لا فاز بلا ما تلون ماشي مشكل سونسيال راه باين داير هذوك الاسهم هما اللي تبدل
بلاش عمران، من بعد باش ما نضيعوش الوقت في هذا الشيء. سير من بعد غير عمران كنظن خليو هذاك الشيء من بعد. صافي راه باينه دابا لا فاز اورغانيك غتكون لتحت ولا فاز اكوز لو غيكون الفوق. فوت راه رجعت عندي لا كونيكسيون، نعاود نبارطاجي من عندي. عمران بارطاجي من عندي باش نتربيو. واخا ولا أستاذ نخليهم أبخي تنساليو باش ما نضيعوش لنا الوقت. داكشي قلت ليه. عمران قطع من عندك البارطاج. فوالا سمحوا لنا على هذا العطب. عادي هذا الشيء خص نولفوه. هذا الشيء ديال مرة تيوقع. عادي الانسان ما يتعامى والو. عادي ليكزيرسيس شحال هذاك عمران؟ نخليك تكمل ليكزيرسيس ديالك ونرجع لهبه. كاين ليكزيرسيس عمران؟ جوج واقيلا. عمران ما عرفتش كتسمع. عمران واقيلا سد الميكرو ولا ما عرفتش. غير هادو اللي نبدلو حاليا، من بعد نبدل الشيء الاخر. يلا كمل عمران. الو عمران راك طافي الميكرو. عمران الا كتسمع راك سكتي الميكرو. وي أستاذ. وي صافي كمل. أستاذ يلا كمل كونيكسيون. ماشي مشكل كمل. دوكيلتي ما تبارطاجيش ليكرون. خليك. حيدو السؤال الثالث كمل. نعم باش نحيد البارطاج ولا نخليه؟ حيد البارطاج. انا بارطاجي يعني مبارطاجي دابا. ما تعاودش تبارطاجي من عندك. ما كيبانش لك البارطاج. مازال. De quel type d'extraction نقرا لك السؤال. De quel type d'extraction s'agit-il؟ تيبان عندك البارطاج وكمل. De quel type d'extraction quel est le rôle du شنو type ديال l'extraction؟ Alors il s'agit de l'extraction par solvant, puisque le chloroforme ou le solvant extracteur fait le Canada. والاخر هذاك الفانيلين علاش كنقلبوا ياك الفانيلين هو علاش سولونا هنا. الفانيلين كلي سوليبل دون هذا الكلوروفورم. يعني هذاك الفانيلين هو اللي بغينا نجبدو بهذا الكلوروفورم، وبالتالي كنهضروا على اكستراكسيون بار سولفون. شكون اللي عنده شي سؤال؟ أستاذ إذا كان ممكن تشرح لنا. لا أستاذ فهمت مزيان، مي إذا كان ممكن تطلع شوية البارطاج باش نشرح لك فين وحلت. صحيح ولا في ليكزيرسيس؟ نو في التصحيح نيت. صحيح. كنسمعك كنتسنى السؤال. نو مسيو حيتاش ما كيبانش لي البارطاج انايا. كيبانش ما عرفتش علاش بحال مبلوكي. انا دابا مزيان. يلا طلعت استاذ صحيح. مسيو بغيت نعرف شنو المعنى بالضبط فاش
نو المعنى مسيو ديالاش؟ كان مزيان ودابا خرج دابا كامل خرج تاني كامل. واخا نعاود البارطاج راه ما عرفت. حنا هادشي عادي خصو يبقى يوقع، نتولفوا هادشي مشكل. واخا ما علينا، سكرين واحد هي هذه ديال البيرو، وهذه هي اللي كندير اصلا دابا. وي دابا مزيان. ها Monsieur في la troisième question نيت باش عرفنا بلي راه سي l'extraction par solvant قال لنا puisque l'espèce à extraire est diluée dans l'eau. ما فهمتش بالضبط شنو قصد est diluée dans l'eau. الاسبيس الشيميك اللي كنقلبوا عليه اللي هو لا فانيلين دايب في اللو. الوغ باش نديرو ليكستراكسيون كنستعملو ليكستراكسيون با سولفون بويسكو غادي نستعملو كاين لنا ليكيد وعندنا دايب فيه. الوغ غادي نستعمل اكستراكسيون با سولفون. وي دائما اللي عندنا دو ليكيد وعندنا ان ميلونج اوموجين وعندنا واحد الليكيد وزدنا واحد الليكيد اخر، الهدف ديال هذاك الليكيد اللي l'extraction par solvant. فوالا، وهي اللي كتسمى نيت ليكستراكسيون ليكيد. وي الا سمعتو اكستراكسيون ليكيد راه هي ليكستراكسيون بار سولفون. كنزيدوا واحد المحلول اللي غادي يهز لنا هذاك ليسبيس الشيميك اللي دايب في المحلول الاولاني. وي اللي كتكون عنده اقل لا دونسيتي كتكون عنده قليله باش كيهزو. لا دونسيتي ماشي بالضروره، الشروط هو يكون هذاك ليسبيس شيميك يكون بلو سوليبل فيه ويكون فولاتيل سهل يتبخر. اما لا دونسيتي راه لا دونسيتي ماشي شرط، ممكن يبقى الفوق ممكن يبقى لتحت. سي ميو يكون الفوق. لا عطونا الاختيار ما بين دو سولفون اكستراكتور عندهم لي ميم كاركتيرستيك، واحد فيهم موان دونس على الاخر. من الاحسن ناخذوا اللي موان دونس. الا ما كانش بحال هذه الحاله صافي يلا مزيان كمل عمران. Alors, la quatrième question, quelles sont les opérations effectuées après la séparation des phases contenues dans l'ampoule pour isoler la vanille pure? Alors, les étapes à effectuer, كنديرو الشوفاج بعدا ديال la phase organique وعندنا بلي la température d'ébullition ديال le chloroforme, oui, chloroforme, 61 degrés Celsius. Alors, on a une température de 61. Puis, le solvant extracteur, le chloroforme, s'évapore dans un détabkhar. On a des une espèce librina, la vanilline. شكون اللي عنده شي سؤال هنايا؟ نسولكم الا ما عندكمش سؤال نسولكم. نسخروه نيشان بلا ما نديروا هذاك السولفون اكستراكتور الى اخره، نزلوا هذاك الماء نبخروه هو يبقى لنا الفاني. استاذ الماء الا شي واحد اخر عمران لا وعمران شي واحد اخر. اوكي شي واحد اخر. استاذ نقدر نجاوب؟ تفضل. السميه فاطمه الزهراء تفضل. أستاذ إلا خدينا يعني هزينا نيشان بلا ما نزيدو معاه درجة الحرارة ديال الماء غادي تكون كبيرة، يعني غادي يتبخر لينا داك اللي بغينا حنا، داك المحلول اللي بغيناه يبقى لينا غادي يتبخر قبل ما يتبخر لينا الماء، وديك الساعة غادي يبقى لينا يعني غير الماء، وداك يعني اللي بغيناه يحصلوا عليه حنايا غادي يكون تبخر حنايا حيتاش درجة الحرارة ديالو صغر. سمحوا لي واش دابا الصوت واصل؟ ناري هذا النهار ندوزوه والبارطاج. سمحوا لي هذا النهار ندوزوه واصل البارطاج دابا. ناري على كونيكسيون هذا النهار عطيني سبحان الله. يلا ما علينا سمحوا لي. قلنا شكون اللي كانت تهضر؟ فاطمه الزهراء. وي فاطمه الزهراء كملي. فين خليتك في قلتي لي بخرنا الماء علاش وي
قلتي لنا علاش ما نبخروش الماء يعني بلا ما نزيدو داك لو سولفون. وي وساد قلت لك الا اها بخرنا الماء، الا بخرنا الماء غادي نتسناو باش ما بين حنا كنتسناو الماء يتبخر غادي تكون تبخر لينا حيتاش درجه الحراره ليسبيس ديالو 60 دوغ. ليسبيس الفانيلين حتى هو غادي يكون ضاع، لا ماشي 61، هذيك 61 ديال الكلوروفورم، وي. هذيك ديال الكلوروفورم. هاد الفانيلين حنا ما عارفينهاش، ولكن ممكن تكون اقل من 100 مثلا، تكون 89، غادي يضيع لنا واحد الجزء مهم من هاد الفانيلين في 89 ما عرفناش اكزامبل 89 درجه. حنا ما نوصلوا 100 حتى يكون هاد الفانيلين ضاع. حنا الفانيلين ما بغيناهش يضيع، هو علاش كنقلبوا اصلا. مزيان نفوتوا نرجع عند هبه. اسمحي لنا هبه، هاد التمرين خليناه الوسط ومشينا يلا ها هبه. Quel est le rôle de la vapeur d'eau produite dans le ballon? اييه الدور ديال هذيك لافابور. وي هبه. La vapeur d'eau a comme rôle la transportation des molécules odorantes, dans ce cas le génol, libéré par les clous du girofle. اييه يعني هذيك لافابور هي اللي كتوصل لينا لو ترونسبور ديال لي موليكول ولا لي كومبوزون فولاتيل اللي كاينين، المكونات الحيه اللي كاينين في هذاك لي سبيس شيميك اللي بغينا. شكون عنده شي سؤال؟ داكور. السؤال 4. لو البي دي اف الاخر ولكن كيتعطل عندكم البارطاج، كاين اللي كيتعطل عنده البارطاج. كمل يا هبه. لو رول دو ريفريجيراتور ولا ريفريجيرون. Quel est le rôle du réfrigérant? وي La condensation de la vapeur d'eau et des molécules de génol en formant un distillat, l'huile essentielle plus l'eau. Avec le réfrigérant qui وي الدور ديالو. la condensation تكتب لنا دوك لو ما كانش اش غيوقع؟ سد كانت مسيو غيضيع لنا. تاع الهواء من هنا نيت غتخرج وغتولي غاز، ما نحصلوا على والو. غادي يضيع لنا. وي لي غاز دائما تيطلعوا الفوق، وبالتالي ما نحصلوا لا على ديستيلا لا والو. نرجعوا عند هبه. السؤال الخامس. Le génol obtenu n'est pas miscible à l'eau. Qu'est-ce que cela veut dire? وي شنو كتعني نون ميسيبل؟ سدير كانت ما كيبانش. فوالا ها هو. Le génol produit ou bien obtenu n'est pas miscible dans l'eau veut dire que le distillat est hétérogène. Il est constitué de deux phases, aqueuses et organiques. Cette matière est produit. شنو هو؟ استاذ زعما واش غير الامتزاج؟ نعم غير قابلين للامتزاج. نون ميسيبل هي غير قابلين للامتزاج، تيتخلطوش. بحال الا خدينا واحد مثال الماء والزيت بحال الحصه اللي فاتت. الماء والزيت نون ميسيبل هي هذيك نون ميسيبل. داكشي بقى واحد النسبه كتضيع في الماء. نسبه كيفاش؟ ضروري غادي تكون واحد النسبه قليله. داكشي باش كندوزو لو سولفون. ما فهمتش، عاودي اشرحي مزيان. كنضيع واحد النسبه في الماء تاع
تاعش essentiel. ضروري، ما كاينش شي حاجه بارفي، دائما كاينين لي بيرت. ضروري واحد الجزء صغير كيضيع. ولكن غيكونوا قليل، ما غاديش يكون. حتى لا فابور كاع براسها تيكون واحد الجزء، واخا الريفريجيرون الى، ولكن تكون واحد النسبه قليله كتضيع، ولكن ماشي مشكل. ليسونسيال في الاخر راه كيحصلوا على هذاك لي سبيس اللي بغاو. هنا قلتي لي كاين شي خطا هبه. لو جينول برودوي اوبتوني، وحده فيهم ديروا وحده فيهم obtenu. بحال وحده فيهم برودوي ولا اوبتوني ني با ميسيبل. اييه ماشي مشكل. السؤال الاخر، سؤال 6. Il est toutefois difficile de séparer directement le génol de la phase aqueuse. On réalise alors une extraction avec un solvant organique. 3 solvants sont proposés à l'aide des données du tableau. Choisir le solvant approprié pour l'extraction de l'égénol. C'est le tableau. Oui. طابلو هو انا كنطلع، ولكن راه تيتعطل عندكم البارطاج. اييه هنايا عندنا 4 espèces. عندنا l'eau, le génol, le cyclohexane ou l'alcool. وعطاو لينا la densité de chaque espèce ou la solubilité de le génol فيها و la solubilité تاع ديك l'espèce في l'eau. وي دونك لو و لو جينول ما تيهموناش، بيبقاو عندنا هنايا هي دو سولفون هما باش غنقارنوا. وي اش نختاروا دابا، واش السيكلو اكزان ولا الالكول؟ غادي يكون عندنا لو تيموان باش غادي نفرقوا بيناتهم هي لا سوليبيليتي دون لو، حيت هما تقريبا بحال في لا دونسيتي، وبجوج بيهم تري سوليبل في لو جينول. وبما ان le cyclohexane n'est pas miscible avec l'eau, alors le cyclohexane هو le solvant approprié pour l'extraction de l'eugénol. بيان صافي مزيان صحيح. ما تحتاجوش تشوفوا لا ريبونس باينه صافي. دونك هذاك لا دونسيتي عنده صغيره، هذاك تري سوليبل، والشرط الاهم هو نو ميسيبل، الاخر ميسيبل. شكون اللي عنده شي سؤال هنايا؟ ندوزو السؤال 7 هبه. Pour réaliser cette extraction, on utilise un appareil verrerie particulier, donné son nom, ou l'ampoule à décompter. L'ampoule à décompter. Pour séparer deux liquides non miscibles, on utilise l'ampoule à décompter. الشيما ديالها هو هذا. كاين شي سؤال؟ سؤال 8 دوزيا هبه. اللي عنده شي سؤال يوقفنا عافاكم ضروري. جي سيد نقرا. عيد دوزي الا ما كان حتى شي سؤال دوزي. حنا كنتصنتوا الا كان شي واحد عنده شي سؤال يوقفنا. Dessinez-le et indiquez la position de chaque phase à la fin de l'extraction. Justifiez cette position. On a avec attention, le génol est en très petite quantité dans le solvant. C'est donc la densité du solvant qui est à prendre en compte pour le mélange, le solvant et le génol. قال لك à la fin de l'extraction، يعني من مورا هذيك لا سيباراسيون ياك. سيد نقرا. فوالا ها هي لا ريبونس كملي. La phase organique va être dans l'ampoule à décompter, ou la phase aqueuse va être dans le bécher, car le cyclohexane est moins dense que l'eau. برافو. يعني العكس. يعني العكس ديال الحاله اللي شفنا قبيله. كانت لا فاز اكوز الفوق ولا فاز اورغانيك لتحت، وفي لومبول اديكونتي من طبيعه الحال ما يمكنش نخرجوا لا فاز اللي يمكنش نخليو نخرجوا لا فاز الفوقانيه ولا العكس. ضروري
ما نخرجوا لا فاز التحتانيه اللي هي بلو دونس، عاد لا فاز الفوقانيه كتبقى في لومبول. شكون اللي عنده شي سؤال؟ درت دابا تمرين درت دابا تمرين، خدينا تمرين من عند هبه وتمرين من عند عمران، ناخذ تمرين من عند شيماء باش ما تبقاش تتسنى بزاف. ليكزيرسيس 6 شيماء هو الاول. لا استاذ، ليكزيرسيس 1. اكزيرسيس 1 ها هو. لا ماسيغاسيون لا ديكوكسيون. هاد لا ماسيغاسيون لا واخا تشرحي بعدا كملي قولي يا شيماء. تفضلي اكزيرسيس. الاستاذ ليكزيرسيس 1. تفضلي هاو مازال ما مسيو وصلت هذاك عندكم في البارطاج. ليكزيرسيس 6. استاذ هذاك ليكزيرسيس. لا راني طالع مازال ما بنتش عندكم. دابا هي l'exercice 1. Définir la macération et décoction. أستاذ دير لي le PDF باش نقول لهم التعريف. اييه هذا ليكزيرسيس 6 هذا ليكزيرسيس 1. Oui. Alors, la macération est un procédé, يعني واحد الطريقة qui consiste à laisser séjourner un solide dans un liquide froid pour en extraire les composés solubles. إذا كما شفنا هي واحد الطريقة كنستعملوها باش نخرجوا des constituants solubles ولا une espèce chimique باغي نخرجوها en utilisant l'eau froide. كنخليوه يبقى حتى داك الماء البارد كيجبد لنا هذاك l'espèce chimique. وبالنسبة لا décoction, c'est l'ébullition d'eau avec un végétal afin d'extraire une espèce chimique. كنغليو الماء مع واحد لو فيجيتال ولا دي غران ولا اتسيتيرا وهذاك ليسبيس شيميك هذيك لو فيجيتال غادي يطلق في هذاك الماء مغلي وهكا نكونوا خرجنا ليسبيس شيميك. هما بجوجهم دي ميثود بور اكستراير لي اسبيس شيميك. برافو. نوريكم هنايا واحد لابتيت فيديو غنحبس ليها الصوت باش ما على حسب الكوبي رايت. لا ماسيغاسيون كيف كتشوفوا غنبقى تنشرح لكم انا بلاصه. كاينين ثلاثه: لا ديكوكسيون، لا ماسيغاسيون اي لانفيزيون. نديرو نشوفوا شويه هاد لا ماسيغاسيون، نفوت ليسونسيال. كيف ما قالت شيماء سي ان بروسيدي تيحطوا هاد اللي تيكون في خوا، ماشي في خوا تسمعوه هي جامد، لا هي في خوا عادي زعما بارد، ماشي بحال الاخر تتكون ليبوليسيون. هنا دابا شوفوا هاد النجيمات الخضرين، دوك النجيمات الخضرين اش يوقع لهم؟ هذاك هو لي سبيس شيميك اللي بغينا حنايا، كيتلق في الماء، بينما داك الشيء الاخر اللي سوليد ها هو هذا الشيء اللي صفر تيبقى. هذه هي البرانسيب ديال لا ديكوكسيون. هنا تيوريكم بعض المحال أستاذ واقيلا ما كايناش كونيكسيون. مسيو لا واقيلا عاوتاني مشى عندي واش مشى عندي الصوت ولا باقي كتسمعوني؟ لا كنسمع. كنسمعوا لا الريزو عاوتاني الريزو كيمشي ويرجع، ما عرفتش. سمحوا لنا هذا النهار عاوتاني. لانفيزيون اللي وصلنا، الانفيزيون قال لك كيلوحها الفرق بيناتهم هو هي درجه الحراره. الانفيزيون قال لك في الاول ما كتطلق عاد تيغليوها، من بعد تيدوزوها تيطبخوها عاد تيخليوها عاد تبرد. لا ديكوكسيون من الاول تيكون لا ديكوكسيون هي من الاول تيحطوا هذاك الشيء تيغليوه نيشان، ما تيخليوهش حتى تيتطلق. داكوغ وي. هذا هو الفرق بين هذوك الثلاثه. دونك نخلي لا باغول دابا لشيماء ونرجعوا للتمرين. شكون اللي عنده شي سؤال هنايا؟ الصوت كيفعلوا الفروض ولكن حنا ما تبقاوش تحصروا معاه. مسيو الصوت شويه كيتقطع. الصوت راه الكونيكسيون. دابا راه طلق زعما من الكات جي، ما بقيتش كاع دابا خدام بالويفي.
دابا ملي كتجي تالق بارطاجي الويفي للبيسي ليسونسيال. دابا مزيان كتسمعوني ولا مازال كيقطع؟ دابا مزيان. مزيان. الكونيكسيون كتمشي وطل ما شاء الله. المهم صبروا معنا، هادشي اللي عطا الله حتى نشوفوا شي حل، شوفوا شي حاجه مجهده. اييه كمل يا شيماء. قلنا هاد لاماسي، كنت تنقول هاد لاماسيغاسيون لا ديكوكسيون وهاد لانفيزيون لو فلوغاج، هادوك اللي درنا ديك النهار، هادوك اللي درنا في لي ديفينيسيون في الانتروداكسيون المقدمه. لي ميثود ما تيتعطاوش بزاف في الفروض، ماشي غالبا الفروض كتعطاكم شي حاجه بحال هكا ديال الفهم، ولكن الانسان مزيان يكون موسوعي شي شويه، يطل شويه هكا وهكا هكا تكتسب المعارف. اما الا بقيتي مع الفروض كتبقى محدود. يلا كمل يا شيماء. On dispose de 3 solutions. La première comporte un colorant jaune E102, la seconde un colorant bleu E131 et la troisième le colorant du sirop de menthe. On dispose également de tout le matériel nécessaire pour réaliser une chromatographie sur couche mince. إذن هنايا حطينا 3 solutions. La première ديال واحد الملون أصفر، والثانية الملون أزرق، والثالثة le sirop de menthe. Pour réaliser une chromatographie sur couche mince. Donc, la question, c'est proposer une méthode permettant de vérifier que le colorant du sirop de menthe est un mélange des colorants jaunes et bleus. Alors, la seule méthode اللي يمكننا هنا نديروها هي la chromatographie sur couche mince لأن هي اللي كتمكننا de séparer et d'identifier les constituants d'une substance chimique. Oui, باينه. وي باينه. دونك هذا راه ماشي سؤال، هاد الجوج هذا هو السؤال، هذا هو المعطيات. السؤال هو نعطيوهم واحد لا ميثود كيفاش نعرفوا بلي هذاك السيرو فيه مخلطين فيه دوك الالوان الابيض والصفر والزرق. يلا كمل يا شيماء. La question 4. Avec les lions choisis, on mesure RF, le rapport frontal E102 est égal à 100,70 et RF E131 est égal à 0,35. Représentez le chromatogramme obtenu avec les 3 solutions lorsque les lions a migré de 50 mm sur la plaque. الوغ هذاك اللي اليوم شوازي هو هذاك الموديل اللي اختاريناه باش اللي درنا فيه هذاك لو بابيي اللي عليه لي سوليوشن. الوغ هذا اللي اليوم شوازي عبرنا RF 102 0,70 و RF ديال le colorant bleu 0,35. دونك لو كروماتوغرام هو هذاك لو بابيي اللي خرجناه. دونك حنا خصنا نرسموا هذاك لو بابيي، ولكن قبل خصنا نعرفوا لي ديستانس اللي قطعها شاك اسبي شيميك. وباش نعرفوا غادي نطبقوا القاعده ديال لو رابور فرونتال. حنا كنعرفوا بلي اون سي كو لو RF E102 هو le colorant jaune. Donc, E102 est égal à H sur H. H, il y a la distance parcourue par l'espèce chimique ou H, la distance parcourue par le lion. هما قالوا لنا قطع 50 ملم يعني 5 سم. Donc, باش نعرفوا la distance parcourue par l'espèce, كنديروا H est égal à RF fois H majuscule. Donc, كنعوضوا c'est 0,70 fois 5 cm اللي هي H majuscule عطاتنا 3,5 cm. Donc, حنا خصنا نرسموا هذاك l'espèce chimique طالع 3,5 cm في داك لو بابيي. من بعد عاوتاني نفس الحاجه بالنسبه لو كولورون بلو باش نعرفوا يعني شحال طلع نطبقوا نفس القاعده وعادي تخرج لنا 1,75 سنتيمتر. بالنسبه لو بابيي فكما كنعرفوا كنتراسيو لا ليني دو ديبو ا انفيرون 1 سنتيمتر و لو فرون دو لي ليون وكنبلاسيو داك لي 3 سوليوشن اللي تيكونوا الينيي اي اسباسي صافي وكنديروا هذوك الارتفاعات. وبما ان يعني لو سيرو دو مون فيه لو كولورون بلو و لو كولورون جون يعني غادي تكونوا هذيك لي دو تاس اللي كيدير ils sont sur la même ligne horizontale pour chaque colorant. Voilà, comme كملي شيماء. Monsieur, سؤال la question 5. صافي هذا شكون اللي عنده شي سؤال هنايا؟ دونك فاش نلقاو هاد لا ريبريزونطاسيون ماشي عشوائيا، ضروري دير هاد الكالكول ديال دوك لي اش. وي شكون اللي عنده شي سؤال؟ كمل يا شيماء.
وي اثنين نعم صحيح. اها ندير لها وي لا كيستيون مازال ما بانش شي تعطل هذا البارطاج. نعم سد اش وي 3,5 سنتيمتر سد من لا لين دو ديبو ولا من لا ليني سجلي بنا من لا لين دو ديبو دار 2 سنتيمتر. ملاحظة مهمة. لا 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 اش عندها اش صح شيماء. لا هذه وي. هي اش خصنا نعبروها من واحد. اش ما كتعبرش من الزيرو ماشي بحال ماشي بحال هاد العبار اللي درناه هنايا. هاد العبار هذا باش حطينا هذيك الكوشمان لا عندها صح. خصنا هذه دابا غتكون هنا غتكون من 1 حتى ل 4 ونص. وي عندها الصح. هذه هي اش كنعبروها من هذا من لا لين دو ديبو ماشي من الزيرو من لا لين دو ديبو. شكرا السميه. شكون اللي عطى لا رومارك؟ هبه برافو عليك. عندها الصح. من هنا خصها تكون اش. والاخرى ليسونسيال العبار هو هذا كتعاودو هي لا ريبريزونطاسيون. لا ريبريزونطاسيون تطلع هذه هنايا وحتى هذه غادي تطلع ب 1 سنتيمتر يعني تكون هنا كلشي غيطلع. هذه عاوتاني حتى هي غتطلع ب 1 سنتيمتر والاخرى حتى هي هذه غتطلع هنا. وي عندها الصح ما رديتش ليها البال. مزيان نكملوا نيت عند نكملوا ولا هذا التمرين هذاك الطويل. واخا نسبقوا عمران وديك الساعه بقى لنا الوقت نكملوه ما بقاش نكملوا الحصه الاخرى. كملها عمران التمرين الاخر ديالك. 5 عمران. وي 8 مزيان. 8 تفضل. وي عمران تفضل. راك واقيلا سد الميكرو. أستاذ بقى غير الإكزرسيس 8 صافي ياك. وي بقى لينا بقاو لنا دابا Exercice 3 تمارين. التمرين عند عمران Right. وتمرين عند شيماء وتمرين عند هبه. On désire vérifier si وي كمل عمران. كيطفى عندك الميكرو عمران. oui. Good. Exercice 8, on désire vérifier si une bouteille de boisson au Cola Light contient quand même le sucre. Pour cela, on réalise la chromatographie de cette boisson. B, en la comparant à celle de l'aspartame A et de sucre comme le glucose G, le fructose F et le saccharose S. Alors, la première question, décrire le protocole expérimental pour réaliser une chromatographie. Alors, la chromatographie. La chromatographie sur une couche mince est une méthode physique qui permet d'identifier ou bien de séparer et identifier les différentes espèces chimiques présentes dans un mélange. Et elle se fait en 3 étapes. La première étape, c'est la préparation de la plaque. Alors, on prend une plaque qui constitue la phase fixe. On travaille avec un crayon, une ligne appelée ligne de dépôt, environ 1 centimètre de l'extrémité inférieure de la plaque. Puis, on pose une goutte de chaque solution à analyser de telle sorte que les points de dépôt soient alignés et espacés. Et enfin, ensuite, on place cette plaque dans un bécher contenant un solvant, l'élion, qui s'appelle l'élion, qui constitue la phase mobile. Celui-ci va entraîner les espèces chimiques à des différentes vitesses. La deuxième étape, l'analyse chromatographique par absorption
variabilité, les lions montent lentement à travers la phase stationnaire ainsi que les solutions à analyser. Alors, on fait sortir la plaque lorsque le front de l'aiguillon atteint sa valeur maximale. Alors, puis, on le plonge dans un révélateur, soit la solution de permanganate, de potassium, ou bien, ou bien sécher la plaque avec un sèche-cheveux qui fait apparaître sous forme des taches les hauteurs atteintes par les différents constituants. Et pour la troisième étape, c'est l'exploitation des résultats. Alors, le rapport frontal, on caractérise les espèces chimiques par leur rapport frontal qui dépend de la phase fixe de l'aiguillon et donné pour la relation RF. C'est la distance parcourue par l'espèce chimique sur la distance parcourue par l'aiguillon. Et c'est ça. وي Et c'est ça le protocole expérimental, oui. وي شكون عنده شي سؤال؟ هادو هي لي زيتاب ديال هذا ديال الكور، لي زيتاب ديال هذيك الكروماتوغرافي كنوجدوا هذيك لافاز فيكس الورقه. كاين واحد الشيء ما دارتو هبه مزيان هذا، حيت شحال من واحد تيصحاب واش هذيك الورقه اون فوا كنحطوا عليها هذوك النقاط صافي راه كيبقاو تيطلعوا لراسهم. لا، راه خص اللي يطلعهم. البرانسيپ هو بحال هزيتي واحد البونجه وحطيتيها خشيتيها واحد المورصو فيها في سطيله ديال الماء، كيبان لك هذاك الماء تيطلع شويه، راه ما كيطلعش كاع حتى للفوق، غير واحد شويه تيطلع. هذاك هنا كيديروا واحد اليون اللي كيبقى تيطلع، وهذيك الورقه خصك تحطها في هذاك اليون. عاد هنا كدير هذيك لا لين دو ديبو الى اخره. برافو هبه، مزيان، هذا واضح كيوضح هذيك لي زيتاب ولا لي كونستيتيون ديال هذيك. كمل عمران، دوني فو كونكلوزيون. الميكرو عمران. Oui, mais pardon. La deuxième question, donnez vos conclusions en observant le chromatogramme 50. Alors, on conclut que le collalite contient les espèces chimiques A et S et G et F, puisqu'elles sont dans une même ligne horizontalement. Alors, on conclut que, premièrement, on conclut que B est une solution, c'est pas une espèce chimique, puisqu'il contient plusieurs espèces chimiques A, S, G et F. Alors, c'est ça les conclusions. وبالتالي اش غنستنتجوا باللي راه ما كاين لا لايت لا والو، يعني واخا كيقولوا لي ديك كولا لايت راه شحال ديال لي سكر فيها كلهم، فيها الجلوكوز، فيها الفريكتوز والسكروز. واشنا هما لي سكر اللي ما فيهاش الا كانت لايت؟ ايه صافي، ندوزو للسؤال الثالث، هذاك كيستيون ديال لي كونكلوزيون صح. La troisième question rappelle le test chimique à utiliser pour détecter la présence du glucose. Alors, pour identifier ou bien mettre en évidence la présence du glucose, le cours, on utilise la liqueur du Furling, c'est un liquide bleu, avec le glucose bien. Plus le charge est bon test. عمران كان كيقطع عندك الصوت. ليسونسيال ليكور دو فيهلينغ ومن بعد لو شوفاج، ياك من بعد لو شوفاج. وي وي. لا كوريكسيون دابا نبارطاجوها معكم من بعد. هادو ما كاينلاش نقراوهم لا كوريكسيون هادشي ولو كالكول ديال هادوك عاوتاني نكالكول عاوتاني لو رابور فرونطال ديال شتي شيماء، شتي هذاك الزيرو من تيبدا هذا دابا هذا وي مسيو. هاد الزيرو دابا نحسبوا به اشي، هاد لا ريغل دابا نحسبوا بها اش ماشي مشكل، ولكن الاخرى فاش درناها من هنا خصنا نديروا وحده اخرى لاش. مزيان وي كمل عمران. دونك ا و جي هادو نشوفوهم نيشان هنايا، لو رابور فرونطال دو ا ولا لو رابور فرونطال دو جي. Alors, le rapport frontal de
pardon, c'est on a 6 centimètres sur 9 oui. On a 6 على 9 وعاوتاني الجي شحال فيها 5 على 9 دونك باينه. oui شكون اللي 5 شي سؤال sur 9. هنايا ياك ما عيطتو الا عيطوا راه نوقفوا ماشي مشكل. تيبان لي شحال من واحد أستاذ مثلا لا كونيكسيون. لا كونيكسيون اللي كدير هكاك خصوصا تاع عمران راه من 2 واقيلا حتى 7 ونص وشحال 6 ونص وشحال من واحد هنا ترى. الا عييتو نخليو هذوك 3 تما حيت دابا باقي النص. دابا كنشوف في الوقت دابا دازت ساعه باقي لنا النص. راه يلاه 3 التمارين اللي دوزنا باقي لنا 3 اخرين. الا بيتو نوقفوا هنايا حتى الحصه الجايه ونكملوا قولوها ليا. واخا اللي بغى نوقفوا هنايا يهز يديه ولكن كاين اللي ما عندهمش كاع هذيك اليد من التليفون. دونك شنو بان لكم؟ الا عييتوا عادي نوقفوا حتى الحصه الجايه ونكملوا. نديكاليو هذاك البروغرام كاع نديكاليو هذاك البروغرام شويه. نحبس بعدا هذا لونجيسترومون